بام. هاي اصدقائي، مساء النور عليكم. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين، على خير وبخير، يكون كلشي okay، كلشي تمام، كلشي very good. المهم انايا جيت، كنت خارجه اليوم، كنت معرضه في واحد ال fiesta ديال واحد الصديقات ديالي من كوبا وداك الشيء، وكانت الحيحه الحيحه. الصديقة ديالي كان عندها عيد ميلاد، عرضت علينا اليوم. ما عرف كيفاش دارت، عرضت علينا، لحقاش bueno، الكوبانو شوية غاغادو sí. المهم عرضت علينا واحد restaurant كوبيه، دوزناها مزيان، ضحكنا، شطحنا. غير هما في هاد الريستورات هادو اللي تتكون فيهم الموسيقى وداكشي والشطيح تيلصقوك، وانايا جابني الصلصه والمالينغي. تيجي عندك هذا شطحي، يجي عندك هذا شطحي. يعني انتم الناس اللي تيكونوا عندهم مع الصلصه وهذه راه تيفهموا في هذا الشيء هذا. المهم سخسخوني سخسخوني. ايوا دابا انا جيت للدار وخليت الدنيا، ما نعاود لكمش، كلشي مرون، كلشي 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 كلشي، ما عنديش فين نحط رجليا. الله كلها journal، عرفتي، روينه عندي في الدار وانا في البيت. وانا ماشي مشكله، غدا ان شاء الله نجمع كل شيء ونقاد كل شيء ونخلي كل شيء تمام، كل شيء à l'aise. Bueno، pues توحشتكم بزاف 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 بزاف، وبزاف الناس يكتبوا لي علاش تغبري علينا وهذا. انا غبرت غير 3 ايام، لحقاش كان دابا مع ال fiestas بزاف وداك الشيء والعراضه. ما كاين ما نعاود لكم، عرفتي، روينه ديال ال fiestas هنايا في مدريد مع يعني تسالات الدراسة وهذا، راكم عارفين. هادشي علاش غبرت غير 3 ايام يا اصدقائي، غير غبرت عليكم غير 3 ايام او 3 ايام وليتو توحشوني كاع بزاف. المهم حتى انا توحشتكم وتنتوحشكم بزاف بزاف بزاف. Pero bueno، نتوما عارفين خصني دائما نكون تنفضل نقدم راسي في الفيديو، نكون مرتاحه، نكون مزيانه، نكون ناشطه، نكون ضاحكة كما دابا، كما تتشوفوا انا مرتاحه، مزيانه، قاده راسي à l'aise. Entonces هاكا تعجبني، ما تعجبنيش نكون معيانه، ما عنديش الكانه وداكشي ونهضر معاكم. هادشي ما كاين. المهم غادي نوريكم شنو غادي ندير دابا. غادي نجمع هاد الحوايج بعدا، هذا الوينه اللي خليت غنجمعها، وغدا ان شاء الله عندي خصني نخرج من الدار مع 8 الصباح، خصها تلقاني في ال centre ديال مدريد، عندي واحد الشغل جد مهم جد مهم. Bueno، yo qué sé. المهم عندي واحد الشغل خصني نمشي نقضي ان شاء الله غدا مع الصباح. Entonces منين نسالي غادي ندوز la salle وهاني غادي نجمع، نخلي كلشي مجموع، نجمع ال sac ديالي ديال la salle، نهبطو دابا للطوموبيل ونقاد هادشي هذا، هاد الروينه هادي نقادها. Y qué más؟ وشنو يا خو؟ Bueno، تعرفوا ملي الواحد تيكون نهار كامل هو تيهضر بالصبلونيه، تنجي دابا بحال عاد ما كاين معايا حتى واحد نهضر معاه بالعربيه، تندوخ. الحوايج ديال التعرف خصهم غتنضحك معاكم. غنديهم يتصبنوا، نهبطهم لتحت، نجمع. هذا هو المشكل اللي عندنا حنايا البنات، ملي تنكونوا خارجين تنخليو الدنيا كاملة مرونة عاد تنخرجوا، ملي تنرجعوا مشكل عندنا. Pero ماشي مشكله، no hay مشكل، مشكل هي تقاشات ليبات. بغيت المشكلة اللي واقعه تتبقى تقلب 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 على الحاجه، وفي الاخر ما تلقاهاش وتنجبد كلشي، تتعصب، تكون مزروب. وحنا دائما غادي معطلين البنات، دائما غادي معطلين، سبحان الله. ايوا هادشي ما كاين. مازال تنشطح الصلصه، نشطح لكم سخسخوني والله رجلي غدا غادي ضربني. تك derecha، هذا merengue، derecha، izquierda، derecha، izquierda. مازال عندي الكانه ديال الشطيح مع ال tacones. عرفتي غدا غادي يصبحوا رجليا داغيني داغيني داغيني، ما كاين ما نعاود لكم. Bueno. دوزناها مزيان، شطحنا وهادي. Entonces المهم حنايا هنايا كما كانوش سدو، يعني تيسدو الوحدة الليل، خص كلشي يتسد، وانا بقينا تمايا نشطحو نشطحو حتى ل5 الصباح. Bueno، menos mal جراو علينا، قالوا لنا سيروا بحالكم، sinon كيما نعاود لكم. والله ما فياش الناس، واخا تنفيق بكري ما فياش الناس. صافي، بنادم تيضحك بزاف، غادي تيجي تيبقى فرحان. فهمتوني؟ فهمتوني يا اخوانا؟ كان عليا نشطح لهم شوية الشعبي، تكز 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 تكز. المهم، es lo que hay. المهم، كاين عندكم الاحوال في بلدانكم؟ كاين شوية ديال الصهد؟ حنا كاين عندنا الصهد، واخا صبت الشتيوه هذه كاين الصهد، كاين باين في العربون، كاين عندنا الصهد شويه، pero bueno، المهم احسن من الجو، احسن من هاد اليومين هادي قبل، ولكن بس من دابا صبت الشتا دغيا غادا شوية الحال. شوف تندير live. عييت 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 عييت. المهم انا شفت واحد اللبسه هنايا تتعجبني بزاف وشحال ما لبستهاش، انا غادي نوريها لكم دابا. تكي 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 تكي. دابا تقادت ليا شوية الفورمة من هنايا، نكون طلع شويه، الشحيمه ما بقاتش كما تتشوف، ما بقاتش الشحمه بزاف. خصني نخدم بزاف هاد البلايص هادو، خصني نخدمهم بزاف باش تحيد هادشي كامل وتراساو l'abdomen. المهم انا الريجيم انا ياك مازال فيه مزيان، انا مازال تندير ريجيم وهادي، بس نطلع هكا شوية هاكا باش تشوفوا احسن. المهم ما دوش عليا، انا شوية مدوخه، دوخوني بالشطح، قوت الصلصه، قوت مضروبوني راسي ولا ضايق. اللي بغيت نقول لكم، entonces غدا غادي يكون عندنا شوية الخدمة قاصحه، غادي ندير شوية ديال ال body combat مزيان، ال cardio تيطيح الشحمه بزاف. وغادي نلبس هاد اللبسه هادي، نلبس هاد اللبسه هادي تتعجبني بزاف، عطاتها لي اختي وشحال ما لبستهاش، لحقاش كنت تنقول خليتها نزيد نطيح شوية وهادي عاد نلبسها باش ما تجي زوينة في اللبسه، ما تجيش صافي، ما تجيش هكا. انا ما تعجبنيش نلبس شي حاجة وما تكونش مواتيه وما تكونش يعني قرطاسه. المهم هذه اللي غادي نلبس غدا، غادي نخليها هنايا لحقاش انا تنوض من الناس تنلبس الحوايج كما قلت لكم، نخليها هنايا. المشكلة voilà ما نعرف، انا عندي غير الحوايج ديال la piscine، غنديهم ال matériel ديال la piscine. على الله الا مشيت la piscine ولا ما مشيتش. وغادي نوجد ال sac ديالي، الحوايج ديال الخروج اللي نخرج من la salle. هاي واحد الحاجه، ما عرفتش واش غادي يكون البرد ولا غادي تكون الشتا ولا غادي يكون الصهد، ما عرفتش. ما عرفتش واش ندي هادو ولا ندي سروال، yo qué sé، والله ما نعرف. المهم انا غادي نخشيهم في ال sac، وديك الساعة الصباح الا شفت الجو مبدل ماشي مشكل. شوف ال sac عندي انا عامر 24 ساعه، 24 ساعه، القليمات وداكشي، الفوطه ديال سميتو، والفوطه ديال الشعر، والفوطه ديال الدوش، وحده ديال سميتو، وال mantas. الا درنا الحديد خصني ندير ال mantas. المهم دير ال matériel كامل، لحقاش شحال ما غادا توقع ليا ما تندير شي حاجه، في الاخر تنبدل الراي ديالي تما، تجيني على حاجة اخرى وتنصدق طالع عليا الدم. هادشي ما كاين اصدقائي، انا وجدت الصويك ديالي وانا سكتت شوية على الكاميرا، غادي نعس. الضحك. المهم سكتت على الكاميرا فين غادي نعس، وجدت ال sac ديال la salle، فطوري حافظه ساهل وماهل، موجده الكافي كلشي. نمشي ندير نيني وتغدا نتلاقاو ان شاء الله. نبدل حوايجي، نحيد المكياج وهادي. المهم مازال تبع واحد نص ساعة وتنتلاقاو ان شاء الله. ما نخليكمش تبقاو توحشوني بزاف. انا غادي نبقى دائما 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 نزوركم، نزوروني، نخليكم تزوروني. اجي نسيري سيري، راه كيما تقلبتي. المهم انا غادي نمشي، تصبحوا على خير. خليتكم على خير وبخير وتنبغيكم بزاف.